Enable حاولنا ان نحتفظوا بالفروع اللي عندنا، واللي هما فرع في مدينة نابل، فرع في قربة، فرع في تازركة، فرع في السمعة، فرع في الحمامات، فرع في منزل بوزلفة، فرع في قليبيا. لكن احتفظنا في نفس الوقت، فما في بعض المعتمديات كانوا عندنا فروع تحولوا لنواتات، لان اليوم بالنسبة لي المؤتمر هذا وبالنسبة لنا الكل هو انطلاقة جديدة للتكتل. لذلك مش فايده في الكم، مش فايده تكون عندك فرع، وانما عندك كيف. اليوم بالنسبة حتى للفروع اللي مازلنا ما هيكلناهمش وفي لحد الآن هما نواتات، قعدنا ناخذ وقتنا، لانه بالنسبة لنا نحبوا نعملوا هيكله على قنطرة صحيحه. on préfère attendre، ناخذ وقتنا، خاطر مش فايده يكون عندك فرع، وانما يكون عندك عدد من المناضلين الفاعلين واللي مستعدين باش يثنيوا الركبة وباش يعطيوا انطلاقة جديدة لحزبنا. ودور الجهات هو ان نتواصلوا ونرجعوا للعمل الميداني اللي قصرنا فيه. اليوم لازمنا نرجعوا للميدان نهار خاطر ولينا قواعدنا ثابته، سقينا في الارض، لكن في نفس الوقت عندنا الحق باش نغزروا للسماء وباش نحاولوا نقدموا بالحزب ونقدموا بتونس ان شاء الله المستقبل خير.